أعزائي المشاهدين، مساء النور. وصفة اليوم هي وصفة شوكولا البونتي، شوكولا بجوز الهند. عملتها بطريقة un petit peu originale revisitée comme d'habitude. إليكم المقادير. إذن لهذه الوصفة أحتاج 150 غرام جوز هند، 300 غرام شوكولاتة بالحليب. حاولت نصور لك النوعيه اللي استعملتها انا، اذا كانت متوفره عندك محبب تعمليها بهذا النوع. احتاجيت نصف علبه تاع نسلي حليب مركز. احتاجيت نفس ملعقه نتاع الليمون، عطر الليمون. والمول اللي استعملته هذا هو. اذا كان عندك مول واحد اخر تنجمي تستعمليه بدون اي مشكله. اول خطوه عملتها هي ان خديت الشوكولا نتاعي وسخنتها لمدة دقائق. بديت تسخنيها ب30 ثانية في الميكرووند. تنجمي ديرها على حمام مريم ولا في الباماغي عادي. تحكمي المول تاعك ملعقة صغيرة، وملي المول سيليكون بهاد الشوكولا اللي تكوني مذوباها سواء الميكرووند سواء في الباماغي ايا كان. بصراحة وصفة بسيطة، ما شتي المكونات ابان 4 ingrédients. مول اون سيليكون ما تستحق لا فرن لا والو، يعني بسيطه. عمليها للاطفال نتاعك، انا على يقين يحبوها. ولا كان عندك ضيوف تاني تحليه عادي تجي زوينه. اذا تابعي معي. بعد ما سخنت لو شوكولا نتاعي انا استعملت شوكولا اولي. تنجمي تستعملي دي شوكولا نوار الا محبه عندك ديري الشوكولا نوار، ديري شوكولا نوار. انا استعملتها اولي، ولا بغيتيها تاني بالشوكولا البيضاء استعملي شوكولا البيضاء. انا الخطوات اللي عملتها هي اني كنت نملي المول تاعي ونديرها في الكونجيلاتور، نديرها في الفريزر لمده 15 دقيقه، نعاود نطلعه. هاد الخطوه استعملتها بالك درتها 3 خطرات. غادي نقول لك علاش. لو فون يملأ بسهوله، il se remplit facilement. Le problème c'est les bords. دونك في الوقت اللي كنت نحط المول تاعي يبرد نعمل لا فارس نتاعي. لا فارس دونك استعملت جوز الهند، حطيت عليه نكهه نتاع ليمون. بغيتي نكهه واحده اخرى ديريها عادي. راكي شتي درت ابان نصف ملعقه باش ما يمرارلكش. ومن بعد جمعت كل شيء بنصف علبه نتاع نسلي هكذا. المذاق رائع بصراحه، رائع. نوع كوكو مع النسلي والسيترون سي ترو بون. دونك عاودت راني جبت المول تاعي، صورت لك كل الخطوات باش تركزي معايا وتفهمي زعما علاش كيفاش باش وصلت لهذه النتيجه. كان ضروري نصور لك كل الخطوات. كما تشاهدين المول تاعي راني حطيته في الكونجيلاتور في فريزر، وعاودت جبدته باش نعمر لي بور اللي غادي شويه غادي ياخذوا الوقت باش يجوك عامرين. دونك غير ساع في هذه الوصفه. بصراحه من بعد في النتيجه تحصلي على واحد النتيجه رائعه. خديت هذاك الجوز نتاعي تاع الهند لا فارس. دونك جي بري مون نوا دو كوكو حطيتهم هكا افيك دو بيتيت كويير ترانكيلمون. درتهم في لو فون. ما تمليش كامل المول، ضروري خصك تخلي البلاصه une autre couche de chocolat. صدقيني وصفة رائعة. جوز الهند يجي فيه واحد النكهة vraiment excellente. Et les enfants, j'en suis sûre pour les femmes, les mamans qui ont des enfants, n'hésitez pas à faire cette recette parce que franchement elle est facile, elle est maison, donc il n'y a pas de conservateur. ما كانش مادة حافظة لأطفالك بصراحة ديريها. إلا كان معك وقت وبغيتي زعما عندك دي مول وبغيتي ديريها مع الأطفال تاعك يساعدوك في المطبخ، أكيد غادي يلقاو متعة باش تحضروها مع بعض. دونك سي une recette, essayez de la réaliser avec vos enfants. وكما أشرت لك مع الضياف تاني تجي حاجة زوينة، تجي حاجة بريزونطابل. دونك حطيتها في الكونجيلاتور لمدة ساعة. من بعد جو ديمول كما تشاهدين.
دونك فوالا النتيجه كانت كيما هكا. من طلعها من الكونجيلاتور تكون كيما هكا. فوالا انا je l'ai présenté d'une façon un petit peu voilà parce que pour vous montrer on sait jamais الا كانوا عندك ضيوف ولا بغيتي ديريها تحليه للعائله نتاعك ولا الاسره درتها فوالا. مي سينو تنجمي ديريها في ديكيسات وعطيها لي زونفون تاني يجي حاجه زوينه. فوالا هذه ابان خليتها واحد الساعه، تنجمي تخليها ساعه ساعتين، بصح ساعه الا كنتي فريمون زعما بريسي ساعه تزيك باش تحضري هذه الوصفه اون اون اور. الا كانت عندك الشوكولا في الدار، عندك دي نوا دو كوكو لاغون اي سا سوفي avec du Nestlé puis le tout est joué. Voilà, une recette très simple, très simple, mais sincèrement le résultat il est excellent, vraiment excellent. انا عندي de la colle alimentaire، حاجه j'en suis sûre بلي تلقاها بسهوله، ماده لاصقه غذائيه تباع عند اللي يبيعوا، تلقاها عند اللي يبيعوا مستلزمات الحلويات. فرشات باش تعرفي باللي الطبخ حتى هو فن، سي de l'art. Donc j'ai mis de la colle alimentaire où j'ai collé, c'est juste histoire de donner un petit peu de déco لهاد les pièces نتاعي. انت بغيتي تقدميهم بطريقه بسيطه ديريهم كيما راهم، تفولي ديمولي وتنجمي تعطيهم هكا للعائله نتاعك. بغيتي ديري اون توش، كان معك عندك الوقت وبغيتي تستمتعي بشويه وقت مع اطفالك، ديري الديكور. دونك افيك لا كول توجور، انا عندي شويه ديكور في الدار دونك بوركوا با هكا دي فلور ولا ça c'était mon idée. بغيتي autre chose y a pas de souci, quelque chose de plus simple, moins travaillé. voilà والنتيجه كانت كما تشاهدين. دو توت فاسون غادي نفتح امامكم حبه باش تشوفوا النتيجه كيفاش كانت من الداخل. بصراحه وصفه جميله جدا لمحبي الشوكولا، لمحبي نوا دو كوكو. سانسيرمون الي ترو بون، سي اكسيلون. وغادي نشرح لك واحد النقطه من كنت غادي نفتح الحبه امامك. الناس اللي يعرفوا اللي يحبوا البونتي غادي يفهموني تري بيان. دونك جو مونطر لو ريزلتا كان كما تلاحظين. هكذا كانت النتيجه. وصفه لو كان ماشي يعني توقيت تبريد وتحطي في الكونجيل وتخرجي، الي فريمون الي فاسيل تري فاسيل. هكذا وكما اشرت نجمي ديريها بالشوكولا بلون ولا بالشوكولا نوار. انا حبيت نستعملها الخضره دو شوكولا هكا. دونك لاحظي معايا كيفاش راني نقسمها سيدتي. زعما جي في اكسبري باش نوريك من كون نقسم قدامك الحبه كيفاش غادي يصرى البونتي. الناس اللي تحب هاد الشوكولا غادي يفهموني. ضروري كانت هكا تهرس لي شويه الحبه، يعني انا راضيه بهاد النتيجه. بالعكس يعني على خاطرش دليل ان يعني لا بياس ماشي قاصحه بزاف. انا ما نحبش الحلوه ايا كان لي باتيسري اللي يجوا قاصح فيهم الشوكولا، يعني من تقسميها تجي فريمون. دونك سا بروف بلي سي كوميم مو، سي كوميم حاجه اللي ماشي قاصحه في السنين، يعني تتاكل يعني تمسك بسهوله وتاكليها بسهوله. دونك فوالا كان ضروري تخصها تهرس شويه باش تبين لك باللي فريمون الحبه ما راهاش قاصحه بزاف. دونك سا سي الريزولتا، النتيجه اللي فريمون كنت نبحث عليها. اتمنى عزيزتي ان الوصفه تكون عجبتك، جربوها مع اطفالكم، على يقين انها غادي تعجبهم وتعجبكم. والى الملتقى في وصفه اخرى.